سيستم فاير كامل جرس مع كاسر زجاجي. بعد كده نطلع على الشمعات كده. ده معمول كله شغل خارجي. الشمعات بتدي فلاشر اهي. كله سيستم كامل. كده السيستم بتاعنا كامل، كله معمول في البدروم. سيستم الفاير كامل كله شغال. في شمعات مختلفة طبعا، الطريقة ما بتختلفش. كله شغال بالفلاشر بتاعه. السيستم عندنا كله شغال. الشمعات كلها بتلقط معانا. طبعا في شغل شيلد ووتر ده السيستم بتاعنا كله شغال تمام. كله كده النظام دوت مع كمان كشافات الطوارئ لها رجلت. ده سيستم كامل كله. عندنا سيستم كله كامل. ده كله شغال، فلاشر شغال، كله تمام. وكده يبقى السيستم كله زي ما احنا شايفين خلص، وبالنسبة لنا كله تمام. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.